التحدي اسمه ايش دا تسوي. راح اسوي اني حركة وانت تسوي نفسها، بس دا تسوي غير شيء عن اللي دا اسويه اني. انا قاعد اسوي حماية، قاعد اتمرن، انت ايش قاعد تسوي؟ انا حافي على السطح، بس حركة. انا قاعد اجدف، انت ايش قاعد تسوي؟ انا قاعد اقص. انا قاعد احس بالحق، انت ايش تسوي؟ انا قاعد اقول عزف عيني، شفت غير بنيه. انا قاعد اكنس. انا قاعد اضربك على راسك لان شفتك تحكي ويا غير بنيه. انا قاعد اراسل بنيه. انا قاعد العب Play. خطير، قاعد يلعب لي فقير. انا قاعد افرش اسناني، انت ايش تسوي؟ انا قاعد اكل برجر. شلون تاكل ذي؟ قاعد اصفق الجمر. انا قاعد ارقص بعرسك. ليش هو عرسي؟ هو عرسك؟ إيه، نفس الشيء. قاعد اخبز. إيه. انا قاعد اطقق النفاخات، انت ايش تسوي؟ انا قاعد اختار شغلات انا تريدين لان هواي. يا كذاب يا كذاب، ليش تسوي نفسك تحبني؟ انا قاعد اطير، انت ايش قاعد تسوي؟ قاعد اقص رقصهن القديم. أح أح. انا قاعد اشوت الطاوح. انا قاعد اضرب البنية اللي شفتك وياها. اخوي اخوي. اكسرها. نلعب نلعب، تحدي هذا، تحدي تحدي. انا بطني توجعني، انت ايش قاعد تسوي؟ انا مكثر بالاكل، شبعان هيك. انت ايش ممكن تحس بالاكل طيب؟ بس برا البيت قاعد اسوق السيارة. انا لازم وجه البنية اللي انت تفعليها. خايف تعب البنية عاد. ايش قد بشعة، يا تلعب النفس.